سلام شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وفي صحة جيدة وهانيه. خواتاتي، اليوم جبت لكم هذه الوصفة تاع حلوة سهلة اقتصادية، تخدميها تقطع لك كمية كبيرة غير من السلطة تاع دهان، وتجي واحد الذوق فيها وهبال هبال، تجي شابه بنه ما نحكي لكمش. وكان اللي كمل لها الكاطو تاع العيد، هي هذه الحلوة اللي غادي تسلكك، ديريها ثاني، ديريها في مناسبة ثانية، يكون عندك عرس ولا يكون عندك الوليداتك يشربوا بها قهوة ولا طهارة ولا ثاني تحمر لك الوجه. بسم الله نبداو. هنا عندي نص رطل تاع دهان، نزيد نضيف له كاس تاع سكر glacé وقرصه تاع ملح وربع مغارف تاع زيت. واللي تبغي ما تضيفش الزيت ما تضيفهاش، الزيت يعطيها واحد الطراوه، تجي بنينه وتجي خفيفة تاني. نخلطها مليح حتى يذوب لي ديك كاع ديك الزبدة هي والسكر ونزيد لها زوج حبات تاع بيض، ونزيد نضيف لها كاس تاع كاوكاو. هذا الكاس تاع الكاوكاو غادي يعطيها واحد الذوق شباب بزاف. وانا زدت ضفت لها نص كاس تاع مايزينا ونخلطها مليح، ونبدا ندير في الفرينة. هنا الفرينة دات لي 3 كيسان وربع تاع فرينه، كل وحده والفرينه تاعها، كان الفرينة اللي تشرب. وزدت لها هنا وحده خمارة، هذا الكاس الزاوج، ونزيد نضيف لها ثاني هو الكاس الثالث والكاس الرابع، واللي نضيف فيه غير بشوية. تما دات لي 3 كيسان وربع، ها هو بقى منه. دروك نجيب العجينة تاعي ونقعد نشكل فيها على شكل حربوش كيما نديرو بوسو. نقعد نحل فيها مليح تكون كيما الشكل تاع بوسو هكا، نسقمها مليح ونقعد نقطع فيها على شكل تاع مقلوضات. الحبة تاعنا ما تجي كبيرة ما تجي صغيرة، وما نغلدوهاش بزاف على خاطر دايرين فيها الخماره. انا قطعت لي هنايا 35 حبه. شو الشكل تاعها كيجي داير هكا، ما نغلدوها، ما تجي غليظة ما تجي رقيقه. ندير plat تاعي رشها بالفرينه، وغادي ندير الفرن تاعي يشعل، غادي نخليها طيب واحد نشوفها حمارت من التحت، ونشعل عليها من فوق واحد الدقيقة برك، دقيقة اللي تنشف لنا من فوق، ونطفي عليها. وين الحلوة تاعنا بعد اللي طابت شوف. وهنا للتزيين نجيب هذا كاوكاو اللي ديت منها قد كاس، قلت لك حمصته هنا بيه بقشورو، ونزيد هنايا confiture حوالي واحد النص، ما نص كاس تاع confiture اللي هو العسل نقووه كثر من ال confiture تاع المشماش، ونقعد ندهن في الحبة تاعي بال confiture نمسحها كاع من فوق، ونزيد ندير لها الكاوكاو. وينه ونزيد معكم الحبة الثانية، شوفوا نمسحها كاع من الفوق، ونزيد قلت لكم راه مدها في الكاوكاو. كمل كاع الحبات تاوعي ونعاود نرجع لكم. هاي الحلوة تاعنا واجدة، شوفوا كي جا دايرة الشكل تاعها، جا شباب بزاف، واحد المذاق فيها ولا اروع، واحد البنه، ديك البنه تاع الكاوكاو، ديك الكاس تاع الكاوكاو اللي زدناه تجي شابه بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله تجربوها الشيرات، واللي راه يشوف الوصفة تاعي تاع اليوم ما تنساونيش غير ب les j'aime والاشتراك، وفضلا وليس امرا، غادي ماكم خاسرين والو اللي درتو les j'aime. ان شاء الله تجربوها تاني ندير الحلوة ونكسب حبه قدامكم. شوف الشكل تاعها جا ما طاحت لنا الحبة ني والو، جات الحبة قاعدة تشاده روحها وقعدت كيما هي، شوف جات طرية بزاف، ما نحكيلكمش على الذوق تاعها، ما تجربوها. شهيتكم في الجنة الشيرات، ان شاء الله تجربوها وتعطوني رايكم فيها. شوف كي جات تفتت غير روحها، جات تذوب. ان شاء الله تجربوها. ما عليا نقول لكم الشيرات اللي مازال ما اشتركش عندي في القناة، ونعاود نقولها لكم اشتركوا عندي في القناة، وما تنسونيش بال j'aime وتعليقاتكم دوك الشابين، وفي وصفه قادمة ان شاء الله. مع السلامة.